وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا on est très frustré par le résultat du match, mais مستير لعبت un très bon match. نجم نقول اللي من début championnat حتى لتو c'est la meilleure équipe اللي لعبنا لها. Bon, on n'était pas dans le même groupe, mais c'est la meilleure, مش l'une des meilleures, c'est la meilleure équipe لعبنا لها. Équipe bien en place, تلعب بنقاط القوة نتاعها برشا en transition. On a dominé le match, mais dominer, c'est pas gagner. On a eu beaucoup d'occasions, جاونا برشا فرص, surtout en deuxième mi-temps. دخول دالي وبوشنيبه حركوا شويه معناها l'approche offensive نتاعنا, ce qui n'a pas marché في ال première mi-temps, surtout le placement نتاع les deux arrières latéraux نتاعنا ما طلعوش برشا لقدام. L'apport offensif نتاعهم ما كانش كيما يلزم. En deuxième mi-temps, on a créé beaucoup d'occasions. جا البونت ومنستير n'a pas démérité. ما نقولش معناها سرقت ال match نتاعها، بالعكس معناها elle a bien joué, elle a bien géré le match, une bonne équipe en place, bonne organisation défensive و transition، معناها التحول معناها من l'approche défensive l'offensive فيسع فيسع القدام. De très bons attaquants, surtout les deux ailiers نتاعها شيخاوي والوليد الدزيري, avec un bon attaquant de station qui sait dévier و un bon milieu de terrain واقف en place. Bon, ما نجمش نلوم على الملاعبيه نتاعي la première mi-temps نتاعهم، vu اللي لاعبيتنا الكلهم صايمين. C'est très difficile راهو de jouer à 1h30، هذه ساعة ونص والناس صايمة. مش pratiquement tous les joueurs de l'Espérance اللي لعبوا صايمين. C'est leur choix, mais je pense que مانيش باش نرمي معناها ال match nul على الصيام، mais malheureusement عندنا au moins حاجه باهيه في تونس، le seul pays arabe احنا اللي نلعبوا العشيه. فما حتى بلاد عربيه تلعب في القايله ولا في العشيه في رمضان كان تونس. احنا مسلمين اكثر منهم. لا، ما زلت، خلي كل واحد ياخذ حقه. ما زلت عايش اختي فريده. Je pense qu'il est temps الناس اللي ساهره على الكوره معانا تفكر في الناس. Je ne suis pas l'un des entraîneurs اللي باش يجيب المال للملاعبيه نتاعو ويقول له اشرب ولا ما تلعبش، خاطر نهار اخر فما المولى الفوق هو اللي باش يحاسب. Mais ماذا بينا الناس اللي تخمم راهو، خاطر وقت اللي تحط ماتش 13h30, c'est que ال 11 لازمك تخرج من l'hôtel. ال 11 pour un joueur de football يفيق ال 10، رمضان ما يرقدش، نعرفوا كنا انه ما يرقدش، راهو c'est très difficile. الناس اللي تعمل في البرمجه يخموا شويه، كان ما لعبوش كوره يجيونا يشاورونا يحكيوا معانا، نقولوا لهم comment ça se passe، يجيو يشوفوا، راهو c'est très difficile. وعلاش نحب نعرف علاش كان احنا في تونس نلعبوا العشيه؟ اللي عنده ضوء يلعب بالضوء. علاش les matchs de Coupe d'Afrique يتلعبوا في الليل؟ علاش اللي عنده ضوء ما يلعبش؟ رادس فيه ضوء، مستير فيه ضوء، سوسه فيه ضوء، صفاقس فيه ضوء. Je veux نحب نعرف la responsabilité incombe à qui؟ شكون اللي رافض انه تتلعب الماتشوات في الليل وقت اللي احنا في رمضان؟ احنا زعما عندنا احسن بوليسيه احنا في العالم، الاخرين يلعبوا في الليل واحنا ما نلعبوش في الليل. Est-ce que c'est normal هذا؟ و les journalistes انتم ساكتين يا اخي، ما تحسوش بالملاعبيه؟ Mais j'ai pas compris، ما تحسوش بيهم، ما تحسوش بالناس؟ Un joueur de football يلعبوا سا هو ما سمعوكمش. Mais c'est pas normal ça. اي معناها هما يديسيديو وحدهم هكاك وما يعرفوش العباد شنو قاعده تعمل شنو. انا je suis en train de gérer. فما ناس ما لعبتش اليوم على خاطر رمضان، على خاطر الصيام، على خاطر التعب. تو quelles sont les équipes lésées من الحكايه هذه؟ شكون les équipes lésées؟ مستير و l'Espérance، deux équipes برك هما اللي واحده تلعب في ال Coupe arabe وتلعب في ال Champions League في الكاف وتلعب في ال championnat نتاع تونس. Imagine انت من بدا رمضان لتوا مستير قداش لعبت من الماتش، ومن اول رمضان لاخر رمضان l'Espérance قداش باش تلعب في الماتش، قداش باش تلعب من ماتش. C'est pas ça، انا مش c'est pas ça qui me tracasse، مش les matchs راهو، mais بعد رمضان التعب نتاع رمضان، les blessures من بعد اللي نعرفهم باش يجيو بعد رمضان. On n'est pas en train de s'entraîner راهو، on est en train de gérer، راهو نعملوا في ال régénération، خاطر كل 3 ايام ماتش مع الصيام c'est très difficile. Merci coach. ما عنديش رسالة، مانيش موجود انا باش نعطي الرسائل خويا، ما عنديش رسالة. Ça, c'est l'Espérance. احنا قاعدين نخدموا وربي يعلم قداش قاعدين نخدموا. On est en train de gérer l'effectif. L'Espérance معناها اللي تحكي عليها انت توا، elle a dominé بلوزداد، وبلوزداد انا قاعدين توا تشوفها باش تعمل. انا قاعدين توا de bout en bout، معناها première mi-temps، deuxième mi-temps، فهمت؟ بلوزداد اللي هي الاولانية في ال championnat نتاع الجزائر وهاربه ب 13 points ولا ب 12 points على اللي بعدها. C'est une très bonne équipe، on a dit ça. اللي مش راضي ربي يهديه. On est là، احنا مازلنا في ال coupe موجودين، l'Espérance الاولى، on est في ال Champions League، هذاك اللي موجود. C'est bon. في ال mi-temps غيرنا l'attaquant de couloir اللي هو انيس البدري، وغيرنا الظهير الايمن اللي هو بن علي، وبوشنيبه دخل، n'a pas démérité offensivement. كيف كيف صدام وقت مشى على الشيره اليمين، وكيف كيف زاد العرفاوي وقت اللي دخل، ولات اكثر فما نوصلوا اكثر معناها لل tiers الاخير، خلقنا اكثر فرص. رشاد جاوه معناها فرصتين، ça c'est bien، مش معناها ça c'est bien، كان موجود في البلاصة اللي لازم يكون موجود فيها، n'a pas démérité الوقت اللي لعبوا. هذاك علاش معناها on a vu ال carence هذه، شفناها احنا في ال première mi-temps، هذاك علاش قمنا بالتغييرات اللازمه. Mais c'est vrai، très bonne remarque. تفضل احمد. الاشكال الترجي التونسي هو la transition pour concrétiser. L'Espérance فما في ال conservation تاع balle موجوده، les occasions موجودين، لكن التجسيم مش موجود. الناس اللي يتحدثوا برشا يقول علاش قاعد في نفس ال choix tactique في الوقت. هو اليوم لما تكون انت حاجة في المباراه، ما نجموش نشوفوا زوج مهاجمين يتغير وجه الهجوم الترجي التونسي، بن عيادة مع بن حموده. يعني عندنا دائما تغييرات في باقول نتاعها كما بن رمضان كما بوشنيبه، لكن نفس. ما نحبش ندخل فيك انا. هذا l'Espérance ما تلعبش 4-3-3. لا لا، خلينا نجاوبوا خاطر ناس ملاح. احنا في l'approche offensive نتاعنا ديما on attaque avec deux attaquants، ديما les entraînements نتاعنا في l'approche offensive نتاعنا ديما on est en 3-1-4-2. كان الكره شيرت اليمين حمدو يلزم يدخل deuxième attaquant، كان الكره شيرت اليسار اللي موجود على اليمين سواء انيس البدري ولا عرفاوي، ولا شفتوا العرفاوي في ال positionnement نتاعو، شفتوا هذيك، c'est pas le nombre. شوف فما حاجة انا اكبر منك في الكوره très importante، c'est pas le nombre d'attaquants ولا le nombre défenseurs qui délimite. نجم تلعب خمسة défenseur ات وانت offensif، نجم تلعب خمسة التالي وانت offensif، نجم تلعب deux attaquants وانت défensif، كيما برشا équipe ات ما نحبش نسمي لك لعبنا ضدهم احنا، ils ont deux attaquants de pointe. CAB الماتش اللي فات عندها deux attaquants de pointe à certains moments، mais ultra défensif، 5-3-2. Tu as compris؟ C'est pas le nombre de défenseurs ولا d'attaquants هو اللي تنشيطك، l'approche نتاعك، ال positionnement نتاع الملاعبيه نتاعك. انا وقت اللي نبدا معناها en position offensive وتشوف معناها بوشنيبه موجود pratiquement en position d'ailier وبن حميده en position d'ailier، ما عادش يتحسبوا défenseur ات هذوكم، c'est des ailiers في l'approche offensive نتاعك. Défensivement يرجعوا يقعدوا لتالي، فهمت؟ Mais احنا كان تشوف les attaques نتاعنا الكل ديما au minimum، ونتغشش على ملاعبيتي اذا كان ما نشوفش فما centre على اليمين وعلى اليسار، ما ثماش ثلاثة ملاعبيه موجودين في 18 متر. نجم une équipe adverse تبدا عندها deux attaquants ما تلقاهمش، واحد يخرج en retrait تلقى واحد بركة ديما، فهمت؟ C'est ça، c'est pas le nombre d'attaquants معناها. Mais احنا في l'approche نتاعنا toujours عندنا un deuxième attaquant ورا بن حموده، واليوم كنا نعرفوا انه معناها مستير باش تعمل لنا un pressing، هذاك علاش كان شفتناش لعبنا برشا على بن حموده en déviation للهوني ورشاد وقت اللي دخل en deuxième mi-temps. Merci coach، تفضل سي طارق. موجود، نخبي نقول مش موجود، موجود. انا تعرف احنا عندنا public صعيب شويه، صعيب برشا، مش صعيب شويه، معناها à la moindre erreur gardien ولا défenseur il est matraqué معناها، و c'est normal. راهو ال gardien c'est difficile pour معناها de retrouver la sérénité نتاعو، de retrouver ال confiance نتاعو. قاعدين نحكيو مع دبشي برشا surtout sur le plan psychologique، نوريوه في معناها الحاجات اللي يلزمو يعملهم، الحاجات اللي يلزمو. يتفاداهم. C'est vrai qu'il manque un peu d'expérience، خاطر ما ننساوش انه دبشي معناها لعب عملناه fin de saison بركة في l'Espérance وبدا ال saison هذه، donc مازالت ناقصه شوية expérience، mais ça va venir ان شاء الله، ça va venir avec le temps. بالنسبة للمعز، معز il a une grosse contracture qui a été معناها contractée في l'équipe nationale la veille du match نتاع ليبيا. On est en train de le gérer. ان شاء الله، ان شاء الله يبدا حاضر. معناها احنا on espère bien، نحاولوا باش نحضروه معناها ماتش باجا، au moins يلعب ماتش قبل ال quart de finale نتاع ال Champions League في الجزائر ان شاء الله. ديك عدانا، voilà، très important، خاطر بوشنيبه عطانا برشا largeur باش لقينا احنا ورواحنا في الوسط، largeur ولات موجوده، فهمت؟ باش لقيت انت les incursions تاع الوسط. خاطر ما دالي ماهوش سوبرمان، راهو مسكين راهو. اي ما هاني je suis en train de les gérer. انا هوني خرجته مرتين، فهمت؟ دالي رتحته ونشيت انا، هو ماتش بن قردان ولا je suis en train de les gérer راهو، sinon ما نخلطش باش نخلط بيهم الكلهم à plat في كل 3 ايام معناها ماتش. هاك تشوف فيا معناها مالك المهري لعب مليح المرة اللي فاتت، خرجته في ال mi-temps، مازال صغير خاطر صايم كيف كيف. معناها je suis en train de gérer صابر. صابر ما تنساوش معناها عملناه il a fait deux blessures في رمضان، كان انتم نسيتوا، انا مش موجود mais staff médical قال لي il a fait deux blessures في رمضان عملناه لصابر. البدري je suis en train de gérer. اليوم كان مشيت معنا الكوره، la priorité كانت بن حموده والهوني، فهمت؟ خاطر عندنا match très important contre le Stade Tunisien ولازم نكونوا en pleine possession de nos moyens athlétiques. هذاك علاش معناها c'est un choix tactique pour gérer باش كل واحد يبدا حاضر وجاهز الماتشات الكل. ما نجمش نخلي معناها 11 types titulaires هما بيدهم pendant un mois وحنا نلعبوا 3 ايام في الجمعه، فهمت؟ اي هذه الناس ما تفهمش الكوره، سامحني مع احترامي لهم، مع احترامي للناس هذوما ما عندهم حق، مش ما تفهمش الكوره، ils ont la mémoire courte. تستيف عملناه ال huitième وقت لعبنا للستيف، احنا ستيف عملناه الماتشنا في ستيف نخرجوا 3-0 في الماتش وستيف تبدا فرحانه. بالكش انا غلط، انا مانيش انا موجود، ما ضيعناش ماتشونا غادي، كنا نخرجوا رابحين 3-0. فما ماتش هو يتربح بال d'avance. انا خايف برشا من الماتش نتاع الواحد خاطر جايني بعد رمضان، نهار اول نهار نتاع العيد، وشوف الماراثون اللي لعبناها احنا قبل الماتش هذاك. Il faut gagner ce match، معناها مثلا ما فماش كلام، ما فيش لعب، ماهوش ساهل، ça ne va pas être facile، mais احنا باش نمشيو للجزائر باش نربحوا، باش نروحوا ان شاء الله ال qualification نتاعنا من الجزائر من 5 juillet، c'est très important. معناها القرعة اللي يقول لك القرعة سهله، c'est que بعيد برشا على الواقع نتاع الكوره، ما ثماش قرعه سهله. عملناو c'était la même chose راهو، انا يحكيوا لي الملاعبيه ويحكيوا لي المسؤولين، فرحنا وفرحه في ال vestiaire وقت جات ستيف، هاي خرجتنا ستيف، هاي خرجت جاتنا لهنا وكانت خير منا هنا، peut-être احنا غاديك خير منهم، لعبنا خير، mais هنا لعبت لنا بال contre و ils ont créé beaucoup d'occasions de but. راهو الكره réalisme، ماهيش كلام بركه، راه فما réalisme. Ça ne va pas match facile، ما فما حتى ماتش في les quarts de finale كل سهل pour n'importe quel واحد. هاك شفت الرجاء انت الاولانية في ال groupe عملت ماتش كبير ديربي، خسرت 3 البارح، 3 3-0 3-0 en 25 minutes. راهو الاولانيين، راهو مش ماتش ساهل في الكورة راه. Merci coach.